اوقات ممكن تدوخ لما بتقف فجأة. هل حصل معاك انك وقفت فجأة والدنيا لفت حواليك وشفت سواد؟ تعال اقولك السبب ايه ونتصرف ازاي بسرعة. لما بنقف مرة واحدة وندوخ بيكون اسمها هبوط في ضغط الدم الوضعي. يعني ببساطة لما بتقوم من النوم او تكون قاعد وتقوم بسرعة، الدم مش بيوصل للمخ بطريقة سريعة، وبتكون حاسس انك هتقع او الدنيا بتلف حواليك او شايف سواد. طب الاسباب ايه؟ ضغط دم منخفض، جفاف يعني بنشرب قليل قوي، تعب شديد او قلق نوم، الانيميا ونقص الحديد اللي بيقلل الاكسجين انه يوصل للمخ، في ادويه معينه زي المسكنات، مضرات البول، وادويه الضغط. رقم 6 بقى بتكون احيانا مشاكل في القلب والاوعيه الدمويه. طب ازاي نتصرف ونخفف الدوخه؟ نحاول نقوم ببطء مش بسرعه، ولو نايم اقعد وبعد كده اقوم، اشرب ميه كفايه طول اليوم. واكيد مش هقول لك على دي، بس لو حسيت انك دايخ امسك في حاجه قبل ما تقع. طب امتى احس ان انا لازم اروح للدكتور؟ لو الدوخه مستمره او متكرره، لو معاه اغماء او الم في الصدر. رغم ان الدوخه دي ممكن تكون بتتكرر عند ناس كتيره، مهم ان احنا نتابعها ونعرف مصدرها. ما تنسوش اكتبوا لي في الكومنتات عايزين نتكلم في ايه الحلقه اللي جايه. انا بيتر واصف، صيدلي مصري من شبرا عايش في كاليفورنيا، ودي شبرا فونيا. اشوفكم الحلقه اللي جايه.